والحمد لله هذا الانتصار صراحة فرحنا، لان شحال هذه ما شفنا بحال هاد الاجواء هذه. خصوصا الحمد لله اليوم الدراري داروا مقابله جميله. اول حاجة اللي كنشكر هذا الجمهور اللي حضر اليوم، لانه مارس واحد الضغط على الخصم اللي خلاه ما يلعبش الكره. وكنوجه التحية الكبيرة للعيناوي، لانه كان من احسن اللعابه اليوم، هز تقول على اللعابه كاملين. هذا ربح الكره الوطنيه، ومبروك علينا كاملين. الحمد لله فرحانين بزاف، فرحانين كثر كاع، ومازال نصف النهائي، بغينا اكثر من هادشي نشوفوه ونتوقعوه. وإلا ما وصلوش للنتيجة اللي بغينا غيبقى فينا الحال. نتمنى والله ديما مغرب. Bien sûr راه جينا من فرنسا pour ça، pour le spectacle. دابا راني غادي dimanche وان شاء الله la demi-finale l'Algérie، غنشجعوا الجزائر باش نسكتوهم. Sûr راه في البلاد هنا راه ما داوش الكاس دابا هنا، c'est pas la peine. عندهم، non، عندهم les joueurs، عندهم niveau، عندهم les infrastructures، عندهم كل شيء، tous les moyens sont mis pour que الكاس يبقى هنا في المغرب. المنتخب المغربي، وان شاء الله غادي نبقينا بهذا الاداء هذا، ان شاء الله نقدروا نديوها، وال demi-finale ان شاء الله يا ربي نتلاقاو مع الجزائر ونربحوهم في الرباط ان شاء الله.